خوتي السلام عليكم مرة أخرى مع فوز فيديو جديد في حلقة جديدة. مرحبا بالمتتبعين بالمشاهدين بالمشتركين والمشتركين الجدد على قناة فيزا انفو تيفي. اليوم كما العادة غادي نديرو ان شاء الله بعض التعليقات ديالكم، غادي نردو على منها. كانت تعليقات، كاين شي تعليقات عجبتني وبغيت نرد عليها، منها نيت نبقاو ديما على التواصل، وهذا باش ما يكونش واحد الانقطاع بيناتنا. واخا انه ما يكونش حضرنا لكم شي موضوع مهم في هذا نهاية الاسبوع، ولكن على الاقل نديرو ردوا على التعليقات بضمان يجيو مواضيع مهمة، ونطرقوا لبعض النماذج اللي كتكون مهمة جدا في خلال الطلب ديالكم ديال الفيزا. غادي نبداو بواحد التساؤلات ديال المشتركين، ومنهم الناس اللي كانوا سولوني على فيزا ايطاليا. واحد السيده كانت سولات قالت لي بغات تمشي مع ولادها لايطاليا، واحد الولد عنده 18 عام والولد الاخر عنده 14 عام، وهي ربة بيت، ولكن الاخت ديالها عندها الجنسيه وهي اللي غتكلف بها من ايطاليا. قالت لي شنو هما دوك اللوازم والواجبات اللي خصني نديرهم هنا في المغرب باش تقبل لي الفيزا. نورمالمون الفيزا ما يمكنليش انا نقول لك واش تقبل لك ولا ما تقبلش، غير هي واحد الحاجه انك خصك تحضري دوك الوراق اللي خصك توجديهم، حتى كيكون هما عندهم كما كنقول دائما واحد اللجنات المراقبه ديال الملف ديالكم، وكيدرسوا الملف وكيشوفوا ديك الساعه واش يمكن لهم يمدوها لك او ما يمدوها لكش على حسب داكشي الامكانيات اللي عندك. مثلا انت قلتي عندك اختك في ايطاليا وعندها الجنسيه، اختك غادي دير لك واحد وهذه كافه الناس اللي كيبغيو يمشيو لايطاليا وكيبغيو يمشيو عند ولادهم ولا يمشيو عند الاقارب ديالهم ولا صحابهم، كاينه واحد الضمانه بنكيه كتصايب تما، وهي عباره عن تامين كيصايبوا داك السيد اللي غادي يرسل لك وكيخلص عليه تقريبا، انا ما عارفش يمكن تيقولوا 100 اورو بحال هكاك، وكيصيفطها لك. عندي واحد النموذج هنا، ولكن ها هو تامين بنكي كيصيفطوا لك السيد اللي في ايطاليا، كيدير لك ضمانه تما، وكتامبريميو واحد لانفيتاسيون راه كاينه في السيت تيليس كونتاكت، كتامبريما شي نهار يكون شي فيديو ان شاء الله مقبل ونوريكم داك لانفيتاسيون. راه سهله، كتمشيو لابارتي اللي فيها الاستمارات تيليس فيزا ايطاليا، شوفوا واش غتدفعوا في الرباط ولا في كازا، المهم بحال راه كيكون في الجنب ديالهم لي فورميلير، غتبركوا عليه غتخرج لكم، غتكليكي وغتخرج لكم لا ليست فيهم الاستمارات وفيهم حتى ديك لا ليتر الا بغيتو تيليشارجيوها وترسلوها للسيد اللي كاين في ايطاليا، وغيعمرها غير بخط يدو، ما كتكاليزا ما والو، ماشي بحال فرنسا اللي فيها لي تامبر وليغاليزاسيون. هي عباره كتعمر باليد وكيوقعها هو بستيلو وكيرسلها لكم، ولكن يرسل معها السيجورنو ديالو. الا كان غادي يصيفط الام ديالو ولا الاخ ديالو، تكون هاد الدعوه وتكون ديك الضمانه البنكيه اللي قلت لكم ديال اللي غيصايب في سيرفيس داسيرونس ديال تما، كيخلص عليها وكيصيفط عليها على حسب دوك الايام شحال غتجلس، واش 10 ايام ولا 20 يوم ولا هادي، وكيرسل السيجورنو ديالو بلا راه مقيم في ايطاليا. وهكذا هي كتكمل المسائل ديال هذا المغرب. بالنسبه لهاد السيده هذه لا صيفطات لها اختها، غتصيفط لها لانفيتاسيون الدعوه، ودير ليها كذلك هاد الضمانه اللي قلت، الضمانه في التامين ديرها لها هي وديرها لدوك جوج ولادها، وترسل ليها السيجورنو ديالها، وتبين هي صله القرابه بينها وبين اختها، غادي ديرها في المقاطعه بالفرنسيه صله القرابه بالفرنسيه، عطاوها لها بالعربيه غادي ترجمها، غادي ديرها هي الا عطاوها لها بالعربيه غدير لها لابوستيل وترجمها ودير ديك الترجمه دير لها لابوستيل، لان في ايطاليا اي حاجه كديروها بلابوستيل راه كتجيبوها، الا كانت بالعربيه كترجموها، كديروا لها لابوستيل بالعربيه كترجموها وديروا لها لابوستيل عاوتاني في هذه. الا كان شي عقد بحال مثلا بغيتو تدفعوا عقد الزواج، كديوه الا عندكم بالعربيه كديروا ليه لابوستيل وكترجموه وديروا ليه لابوستيل في المحكمه. اما الشواهد الاخرى كيمكن لكم ديروها غير في العماله، كديروا ليها لابوستيل وكتدفعوا، لان ايطاليا كتطلب لابوستيل هي وتقريبا اسبانيا الا كانت تجمع عائلي، اما ايطاليا في السياحه كتطلب لابوستيل، لابوستيل ديال الاوراق بحال العقود بحال الشواهد بحال الضمانات، هادو كلهم كديروا لهم لابوستيل
كطلبها ايطاليا. هاد السيده هادي الا بغات تمشي عند بنتها خصها اللوازم ان دوك جوج ولاد اللي غادي يمشيو معاها خصهم شواهد مدرسيه بالفرنسيه وخصهم ضمانه في المغرب. لان ما قالت لياش واش هي مزوجه او لا. الا كانت مزوجه الزوج كيدير لهم الضمانه، كان عندها شي ولدها كبير خدام يدير لهم الضمانه، بنتها كبيره يدير لهم الضمانه. ولكن الضمانه على ايطاليا ما غتقبلش، خصها ضمانه هنا ضروري. ضروري ضمانه في المغرب. راه الوراق شبيهين بحالهم بحال الوراق اللي كاينين في فرنسا تقريبا. السيد او السيده اللي كتكون هنا بدون عمل كيخصها ضمانه في المغرب تيضمنها شي واحد، اما الزوج اما الابناء، او حتى الا كان النسيب ديالها راجل بنتها حتى هو مقبول الضمانه ديالو. كما تنقول دائما واحد الكلمه وما كيعاودهاش فوز: كما الضمانه كتهرب من البيت العائلي كما نسبه الفيزا كتقل. يعني الا ضمنك البراني النسبه الفيزا كتقل. هذه باش يعرفها كلشي، ماشي غير في ايطاليا، في فرنسا، في المانيا، في هولندا، في اي بلاد دفعتوا ليها كيبغيو الضمانه في داك الجو العائلي اللي عندكم في المنزل. يعني الاب، الاخت، الاخ، هادو كلهم كيمكن لهم يضمنوا. ولكن الا خرجات مشات للخال، مشات للعم، مشاو الاقارب، النسبه شويه كتنزل. وكاينين شي حالات اللي كيتقبلوا ما تيكونوش الوالدين كما تنقول، تيكون هادوك الابناء تحت الرعايه ديال خالهم او عمهم، وعنده واحد الوثيقه بالله او عقد او شهاده بالله انهم راه تحت الرعايه ديالو، تما فين كتقبل الضمانه ديالو. انا عندي فيزا فرنسا من قبل. اول مره خديت الموعد انا والوالده، كان عنده فيزا من قبل اول مره خداها، ودابا خدا موعد هو والوالده ديالو. هو تاجر، واش ندير ليها ملف تجاره بحالي او ضمانه من عندي كافيه؟ هي بالنسبه الى عندك انت الفيزا اول مره وخديتيها بداك الملف ديال التجاره، دونك راه عندك المسائل ديالك المزيانه، ما تحتاجش ان الوالده ديالك دير ليها حتى هي تجاره او دير ليها شي حاجه اللي هذه. يكفي انك دير ليها واحد الضمانه من عندك تضمنها وتحط دوك الملفات ديالك دوك الاوراق باش دفعتي خديتي الفيزا، راه كافيين انك تضمن الام ديالك. ولا بغيتي تزيد شي حاجه اضافيه ديال الوالده وديجا عندها، ماشي عاد غتصايبها ليها، ديجا عندها السجل التجاري، واخا ما عندهاش الكونت دفع ليها السجل التجاري ودير ليها دائما الضمانه ديالك. لان انت مي خديتي الفيزا الا وراء اوراق ديالك راه مقاده مصايبه مزيانه، يكفي انك دير الضمانه للام ديالك والامور غدوز على خير. اوراق الدار والاملاك ديال الوالدين واش ضروريه بالنسبه للطلاب يدفعوهم؟ بالنسبه للناس اللي سولوني على الملكيه ديال الدار، باش نعاودها لكم ونزيد نعاودها. الملكيه ديال الدار ملي كترجموها وتدفعوها في الملف راه ما كتعطيش شي دعم قوي، راه غير تكميليه. شنو هي اللي كتعطي الدعم قوي؟ هي الملكيه ديال الدار اللي كتكونوا كارينها وعندكم التوصيل ديال الكراء وكتدخل لكم الفلوس. يعني كتشدوا الكراء من عند دوك الناس وكيجيكم التوصيل ديال الضريبي على داك الكرا اللي دايرين. هذيك هي الملكيه الفري اللي كتقبل في الدوسي ديال الفيزا. اما الملكيه ديال الدار كتقبل في شي قنصليات اخرين، كتقبل في الانجليز وكتقبل في كندا وكتقبل في ميريكان، هما اللي كيقبلوا الملكيات ديال المنازل اللي كتكونوا ساكنين فيهم. علاش؟ باش ملي كيمدوا لكم الفيزا وكتكون عندكم وثيقه ديال العمل والشهاده العمل والبنكه وكتجيبوا السكنه الملكيه ديال الدار، كيتيقوا انكم ما غتستقروش في داك البلدان، لان داك البلدان اي واحد كيطمع يستقر فيهم، كندا، امريكان، الانجليز. اون فوا كيشوفوا عندكم الملكيه ديال الدار كتعطيهم واحد الاطمئنان انك غتمشي غير سياحه وغترجع. لان علاش الواحد كيهاجر على انه يبني المستقبل ويرجع ويبني شي دار هنا ويسكن فيها. انت ديجا عندك الدار، وديما كنقول هذه الهضره وفوز كيعاودها ملي كتجي المناسبه ديال هذه المواضيع، تنبدا نعاود هذه الهضره باش كنبقى مركز على الهضره ديالي ما كتغيرش. انت هادوك البلدان ملي كيعرفوا عندك الدار كيساعدوك، ماشي غادي تشد الفيزا 100%، ولكن كتعطيك واحد الدعم في الملف الملكيه ديال الدار. اما في دول شينغن ما كيعتبروهاش ضمانات قويه، كيعتبروها غير تكميليه. اللي كيعتبروها ضمانات قويه هي الملكيه ديال الدار اللي كتكون كارهه لشي واحد وكتستغلها وكيدخلوا لك الفوائد ديالها وعندك التوصيل الضريبي. باش نوضح لك، هاد الطالب هذا اللي كيقول انه عنده املاك وداك الشيء، الا كانوا مكريين مزيانه
كانوا عندكم كيدخلوا لكم فوائد مزيانه. اما الا كانت غير ملكيه ديال الديور ولا هادي، هما غادي ينفعوا والديك لان عندهم املاك، ولكن انت بالنسبه غتدخلهم غير تكميليين، وغتبقى ديما غيركزوا لك على الفوائد الشهريه، شحال كيدخلوا لوالديك ديال الصرف، البنكه كي دايره ديالهم. هادو هما اللي غيلعبوا لك الدور كبير باش تشد الفيزا ديالك كطالب. واش ايطاليا باقيين كيعطيو العقود او مجرد اكاذيب؟ بالنسبه للعقود انا ما بغيتش ندخل في التفاصيل ديال العقود ديال ايطاليا، لان ايطاليا كتحدد عقود، والعقود ولات صعيبه. انا تنقول لكم ديما العقود من الغريب، من المستحيل انني نشوف شي عقد جاي لهنا وكيشدوا شي واحد وكيدفعوا، كيجيني غريب. لان العقود ولات كتعطى في ايطاليا وكتخرج في ايطاليا وكتستغل في ايطاليا، يعني الناس اللي كاينين تما كيستغلوها هما الاولين. ما تقول لي العقود غتبقى ترسل للمغرب، هذيك ما نقدش نتيقها. وحتى لا جات غتكون جات بواحد الطريقه ديال بواحد الثقه الكامله من عند شي واحد، واحد الثقه اكثر من الثقه الكامله، شدها هو وقادها وصيفطها لك للمغرب ودفعتيها وخديتي الفيزا. اما تقول لي العقود كتجي للمغرب، هذيك ما غنتيقاش حتى شي دوله. راه فايت هضرت على العقود، كنهضر على العقود الموسميه والعقود اللي كتكون عندهم خدامين مزيانين، عندهم دي ديبلوم كبار كيبغيو يمشيو يستقروا في مثلا بحال هذوك العقول الادمغه، هما اللي كيكونوا مقبولين كيجيوهم عقود كيكون عندهم دي ديبلوم صحاح، هذوك اللي نقدر نثيق فيهم. اما تقول لي عقود فلاحه وعقود مصانع معامل، ما نقدش نتيق هذه، لان الهيه كتعطى وكتخرج. دابا ما كاين والو في ايطاليا، ما كاينش، كاين غير مسائل الناس كيهضروا لي بوز وهذه ايطاليا عقود ايطاليا وكيحلموا الناس والناس كتبقى تحلم. مازال ما كاين والو، ولكن الا خرجوا راه كيتستغلوا تما، كتخرج شي عقود خفيفه وكطير وكتعطى غير المنواله وكدوز المنواله. هادشي اللي كاين. انا عندي فيزا اسبانيا ولكن مسافره لتركيا، واش ممكن ندخل اليونان ونتحرك في اوروبا ولا نرجع للمغرب وعاد ندخل اسبانيا، مع العلم ان هذه ثاني فيزا والاولى احترمت كل الشروط فيها. مثلا الى عندك فيزا اسبانيا وبغيتي تدخلي اليونان ما عندكش الاشكال الى عندك الفيزا الاولى. انا تنقول ما تبقاوش تقصدوا شي بلدان وانتم عندكم فيزا الاولى، من الاحسن تحترموا الفيزا الاولى وتمشيو لذاك البلاد باش كتضمنوا دوك البلاد وكتبقى تعطيكم ديما الفيزا. واخا ان اسبانيا فيها شويه ديال كما تنقولوا التحرميات، الواحد كياخذ في الفيزا وما كيعرفش واش غياخذ الثانيه ولا الثالثه، ولكن انا كنقصد على بعض البلدان لا احترمتي الفيزا ديالها ومشيتي لعندها وبقيتي كتكثر في الفيزات، كيمكن ليك الدفع وتدخل لشي جهه اخرى ما عندكش المشكل، لان ديجا صافي تاقوا فيك وعطاوك ومشيتي لعندهم من بعد كيمكن لك تبقى تسيركولي من جوايه اخرين وتدخل من اي بلاد بغيتي تدخل، صافي وليتي انت بحال شي زبون عندهم كيعطيوها لك ديما. كاين هنا عاوتاني واحد التساؤل اخر، 24 سنه ديال الخدمه في شركه يمكن ناخذ الفيزا؟ يمكن تاخذ الفيزا، ولكن الا توفروا فيك الشروط 24 سنه ديال الخدمه راه كلها ان هاد 24 سنه راه هي بحد ذاتها راه ضمانه. يعني كتخدم 24 سنه خص تكون الشروط متوفره فيك، يعني عندك ضمان اجتماعي، ما انقطعتيش على الخدمه، كاينين عوامل كثيره باش انها تحدد لك واش تاخذ الفيزا او لا. كاين اللي كيكون خدام قديم وما كيعطيوش، لان تيكون عنده انقطاعات في الخدمه ديالو كضمان اجتماعي، تيجلس عام ويجلس عامين عاوتاني يخدم عاوتاني يجلس. هذه كلهم عوامل كيأثروا على داك السيد اللي كيشتغل. اما الا كان شاد الخط كما تنقولوا 24 سنه هو خدام بدون انقطاع بحال شي وظيفه عموميه وانت خدام، هذيك تتلعب عليك دور كبير باش كتاخذ الفيزا، لان تيكونوا النقاط عندك مرتفعين، ما كيكونش عندك انقطاعات في الضمان الاجتماعي، الخدمه ديالك شحال كتشد في الشهر، واش كاين شي حوافز، واش الماندا ديالك بقات غادا وكتطلع على حسب المده. كلهم هذوك عوامل تيلعبوا عليك في الشركه ديالك وكيخلوك تاخذ الفيزا. كاين اللي خداها في عام ونص، كاين اللي خداها في عامين، كاين اللي خداها في 3 سنين، غير هو وكان شوف على حسب كل واحد فين خدام، كل واحد وخدمته كي دايره والخلصه ديالو كي دايره وفين خدام. هادو كلهم عوامل تيلعبوا عليك باش كتاخذ الفيزا ديالك في الشركه. تكلم لينا على الناس اللي كتكون عندهم فيزا وكيترفض لهم المره الثانيه. هذه جاني شي 3 ديال الاسئلات ديال من عند الناس كيقول لك خدينا فيزا وترفضت المره الثانيه. شي تقريبا شي 3 د الفيديوهات ولا 4 د الفيديوهات وكنهضر على هذه القضيه ديال الناس اللي كتاخذ الفيزا وكترفض ليها المره الثانيه، تيكونوا اخطاء. ما يمكنش ترفض لك المره الثانيه، خديتيها المره الاولى احترمتيها قد تاخذها المره الثانيه.
هادو تيكونوا اخطاء. ما خطا مثلا تيكون الواحد خدا الفيزا، يلا خداها كعامل او مستخدم او تاجر، ويلا رجع وكيبغي يدفع من موراها بواحد الشهر ولا شهرين. هذا خطا كبير، لان انت يلا جيتي خصك تحترم داك الوقيته اللي دفعتي فيها. يعني خديتيها في شهر 11 غادي تدفعتها ل 10 او شهر 11 اللي من موراه، باش يحترموا لك انك، لان اول فيزا وعطوك شي حاجه قليله. الناس اللي كتدفع من مورا الفيزا ما كترفض ليهاش هما الناس اللي كنقول دائما سيركيلاسيون، الناس اللي كيمشيو عند ولادهم كيعطوهم 3 شهور، شهر شهرين، وعندهم ولادهم في الخارج وهما بدون مهنه، هادوك حتى هما كيعطوهم من بعد انتهاء الفيزا ديالهم. اما اللي عنده الفيزا خداها كمستخدم او عامل او لا حتى موظف ولا فلاح، وخدا الفيزا ورجع وبغى يدوموندي المره الثانيه كترفض ليه. وكاين اللي كيجلس واحد المده واحترم ديك المده وترفضات ليه. علاش ترفضات ليه؟ لان تيكون ديك الفيزا اللي عطاوه المره الاولى ما احترمش داك لي سيجور ديالو، يمكن زاد فيها، يمكن هادي، يمكن طلب شي حاجه تما. كاين شي عوامل تيكونوا في الخفاء ما تيقولوا لهم لكش الواحد، ولكن تيوقع. او الموارد ديالو نقصات، لانكم ما كتنقص الموارد. كاين اللي كتكون عنده سيركيلاسيون عام عامين وكيدفع واحد النهار وكيعطيوه 3 شهور وكيتفاجئ تيقول انا خديت عام وخديت عامين ونقصوها لي 3 شهور. علاش نقصوني 3 شهور؟ تيكونوا شي عوامل طراو وما تيبغيش يقولهم هو. شي حاجه دارها، شي حاجه في الكونت ديالو، شي حاجه خداها كريدي، شي حاجه. مهم كاينين اسباب اللي كيخليو ان ديك الفيزا كتهبط لك. ما يمكنش امبوسيبل يهبطوها لك غير هكاك، كدير سبب باش كتهبط لك هكاك. باش بغيت نقولها لاي واحد، انا ما يمكنليش ندخل في وسط بنادم ونعرف شنو دار ولا شنو كيدير ولا هادي، ولكن اسباب كيهبطوا لك الفيزا الا واسباب كاينه باش كتهبط الفيزا او ما كتاخذش الفيزا. هذا واحد السؤال كيضحك شويه ومضحك ومزح في نفس الوقت. واحد السيده كتقول علاش النساء كياخذوا الفيزا اكثر من الرجال؟ علاش النساء كيعطوهم الفيزا اكثر من الرجال؟ هو سؤال مفيد وفي نفس الوقت فيه مزحه. النساء كيعطوهم الفيزا، هي نورمالمون انا راه حتى كنشوف العيالات كياخذوا الفيزا اكثر. علاش كياخذوا اكثر؟ اول حاجه المراه كتحترم الشغل ديالها، ما كتغيرش الشغل ديالها بزاف، كتحترم الشغل، ولا دخلت في شي قطاع كتبقى فيه كتحترمه. وهادو من العوامل اللي كيساعدوا النساء باش كياخذوا الفيزا. تاني حاجه، النساء ما فيهاش شي حوايج اللي كديرهم بحالنا حنا الرجال اللي كيكون ماشي شي حاجه مصفيه. وهذا الشيء وهما كذلك ملي كيعطوهم الفيزا تيقولوا لهم السلم والسلام. يعني داخله عندك المراه الاوروبا ماشي بحال داخل الراجل ديما كيبقى في خطر، داير اللي غيدير لك شي حاجه غيحرق، غيدي هنا، هادي فيه كذا. مهم مراقب اكثر على المراه تقد ما تكونش مراقبه عليها كثيره الا ولا دارت شي حاجه. وغالبا الناس في اوروبا باش يقول لك الواحد كيقبطوا ولا يشدوا، اوروبا راه ما كيهضروا مع حتى حد. اوروبا الا درتي شي حاجه هي اللي كتخليك السبب انك ترجع. اوروبا راه ما يهضرش معاك. ولا كانت شي حمله، لان ملي كتكون شي حمله تما كيكون شي اعلان وما خصكش تبان الا كنتي حارق. اما الغالبيه الناس اللي كتروفولا كتكون دارت شي خطا كبير باش تروفولات، اما السرقه، اما الضرب والجرح، اما بزاف د الحوايج اللي كيخليو داك السيد انه يتقبض ويتبحث عليه ويصيفطوه لبلادو. اما غالبيه راه كاين اللي جالس تما 15 عام 20 عام 25 عام حارق حتى ورقه ما عمر شي واحد هضر معاه. علاش؟ داخل سوق راسو كيحترم، ما كيمشيش الاماكن المشبوهه، ما كيسهرش بالليل، ما كيتناولش شي حاجه مشبوهه. هادو كلهم عوامل كيخليو داك السيد انه يبقى في داك البلاد. غير هو الوضعيه ديالو كتبقى محروم بشي حاجه من الاوراق وهادي، ولكن الغالبيه راه خدامين تما اون نوار بلا اوراق بلا والو، غير هما داخلين سوق راسهم. وبالنسبه للنساء هادوك راه ماشي بحال الرجال. النساء ما مشبوهينش اكثر من الراجل اللي تيكون هو عليه الضغط وكذا. هذا هو الفرق بين هذه. وردينا غير لهذا السؤال ديال هذه السيده اللي سولات على العيالات كياخذوهم اكثر. هما نورمال ما كيفرقوا بين هذا وهذا هنا في السفاره، كل واحد كيعطيوه على حساب الاوراق. غير هما النساء كيعطيوهم لان كتعرف انها كتمشي وكترجع وما كتحركش بزاف على الراجل اللي كيمشي وكيحرك. هذا هو الفرق. واش البرتغال كيرفضوا واش كيطبعوا في الجواز؟
البرتغال هي الوحيده، باش نقولها لكم، لان درت واحد الفيديو على البرتغال وتكلمت على الخصائص البرتغال، اسباب القبول والرفض، ونسيت ما قلت لكم واحد الحاجه، ان البرتغال كطبع في الباسبور، ولكن داك الطابع ما تخافوش منه، الا رفضات كدير لك الكاشي. هي الوحيده في اوروبا اللي كدير الكاشي مي كترفض لك، الوحيده في البرتغال. الاخرين كيديروك في السيستم، يعني كيرفضوا لك، تيلوحوك في السيستم مرفوض. اما هي كدير سيستم وكدير لك الكاشي، ولكن داك الكاشي ما كيأثرش، كيمكن لك تدفع في قنصليه واحده اخرى، وحتى لا عطاوك الفيزا كيديروا لك الفيزا فوق داك الكاشي تيغطيوه. هادشي في حاله الا عطاتك الفيزا الدوله الاخرى كتغطي لك داك الكاشي ديال البرتغال. هذا هو الفرق بين الدول الاخرين والبرتغال. البرتغال كدير الطابع في الفيزا الا رفضات لك. هضر لينا على الدولة فنلندا. باش نقول لكم واحد القضية، اوروبا كما انت كتطلع كما الموارد كيتزادوا، يعني كما كتفوت انت فرنسا كما الموارد ديالك تتزاد، يعني كتصعب القضية. انت غادي لألمانيا وغادي الفوق، طالع للسويد، طالع الدنمارك، طالع لفنلندا، النرويج، كيبغيو الموارد شويه قويه وتيبغيو ضمانات شويه زايده، لان داك الدول راه كتعرفوهم راه غاليين بزاف. وفنلندا فيها واحد القضيه، واحد الخاصيه باش نقولها لكم. فنلندا تقد تصيدك بواحد القضيه، تقد تقول لك في التليفون جيب لي لا ريزيرفاسيون دوتيل بيي مخلصه، وجيب لنا بي دافيون مخلصه، وتجيب هادشي وتقد ما تعطيكش. يعني كتولي انت كتراجع، كتخاف، كتقول انا غادي نخلص هادشي قد ما يعطيونيش غادي نلغي، وهي كتبغي داك الالغاء. كتشوفك واش قاد على هاد المصاريف اولا، وعاد غدير لك الكوميسيون على الوريقات، وهي غالبا ما كديرهاش بزاف. ولكن الواحد الا بغات تعطيه وحسات انها باغا تعطيه كتقول ليه هاد جوج حوايج، ولكن الغالبيه كاين اللي قالت لي هاد جوج حوايج وما عطاتوش. غير هي كنقول لكم هاد المسائل اللي كدير فنلندا، كتبغي موارد، كتبغي كونت، كتبغي الاقدميه في الخدمه، كتبغي الضمانات كضرائب، كتبغي الروجيستر شويه قديم، كتبغيه لينا كتطلع الفوق. وكما كتطلع البلافون ديال اوروبا كما الموارد كيتزادوا والقضيه كتحماض، كيبغيو فيزا شينغن ديجا مطبوعين. هذا هو الفرق بين الدول السكندنافيه والدول ديال جنوب اوروبا، لان هما اللي كيبقاو معاهم مساعده، وهما اللي كيمدوا لنا الفيزا بزاف على الدول الشمال. الدول الشمال شويه مصعب، ماشي مصعبين، غير هما وكان كيبغيو ضمانات، كيبغيو فيزا تكون شاد ديال اسبانيا فرنسا وتمشي تمدها ليهم. وكاين اللي خدا ديال فنلندا على حسب الدوسي ديالو كي داير، الا كان دوسي متقون ومصايب كتعطيه فنلندا. نستفسر على المتقاعدين الذين يحبون مرافقة أبنائهم الطلبة بفرنسا. كاينين شي متقاعدين أو موظفين أو هادي كيبغيو يرافقوا ولادهم لفرنسا، كيمكن لهم يرافقوا بنادهم ولادهم لفرنسا. غير هما وكان الناس هضروا معايا قالوا لي هضر على المتقاعدين تقريبا راه بحالهم بحال الموظفين، لان تتكون عندهم داك الصالير. وكاين المتقاعدين اللي عندهم بون صالير، كاين اللي عنده 8000 درهم، كاين اللي عنده 9000 درهم، كاين اللي عنده مليون في التقاعد ديالو. هادو ما كيلقاوش المشاكل، حتى 7000 درهم 6000 درهم كيدفعوا التقاعد ديالهم، لان عندهم هما ضمانات. شنو هما؟ انهم لاج ديالهم كبير، عندهم واحد الدخل مزيان ديال التقاعد. واخا الكونت كيكون فيه 2 المليون، مليون ونص، كيكون قليل، ما كيهمش، لان ضمانتهم هو السين ديالهم والخلصه ديالهم الشهريه اللي كتجيهم كل شهر. ويمكن لهم يرافقوا الابناء ديالهم الا كانوا كيقراو، كيكفي انهم يديروا ريزيرفاسيون دوتيل في المدينه فين تيقراو الابن ديالهم، وكيدخلوا معاهم شي جوستيفيكاتيف ديال الولد ديالهم كيقرا تما، اما الفيزا ديالو القديمه، اما كارت ديتيديون، او كيصور شي شهاده مدرسيه وكيديروها في الدوسي ديالو باش كيثبتوا انهم غادي يمشيو عند ولادهم، وما محتاجينش لا بيرجمون لا والو، لان الناس اللي كيمشيو عند ولادهم برا وهما كيقراو ما كيحتاجوش البيرجمون، كيديروا غير ريزيرفاسيون. بويسكو هما عطاو لولادهم، راه عندهم لي ريسورس بيرسونيل عندهم مزيانه، ملي كيعطيو لولدك يقرا الا وراه انت عندك لي ريسورس مزيانه باش عطاو لولدك تقرا، يعني حتى انت تقد تاخذ الفيزا. هادشي اللي بغيت نوضحو للمتقاعدين، راه بحالهم بحال المتقاعدين ديال اسبان، ديال ايطاليا، ديال الالمان. تقريبا الغالبيه ديال المتقاعدين كيعطوهم الفيزات، لان وصلوا لواحد المرحله انتهاء العمل ديالهم، كيبغيو يعطوهم الفيزات يمشيو يتساراو، بحال تيقولوا لهم نتوما ساليتوا الخدمه، علاش من لا تمشيو تساراو مع راساتكم وتفوجوا في العالم وتساراو.
هادشي هو المكافاه اللي كتعطيهم اوروبا، والغالبيه ديال المتقاعدين كياخذوا الفيزا ما تلقاوش المشاكل، غير ما تكون الصالير شويه هابطه. الا كانت الصالير هابطه كيخصو ضمانات من اوروبا، خصو ليبرجمون، خصو داك السيد يضمنو من تما ويجيب التقاعد ديالو داك القليل، وحتى هو يقد ياخذ به الفيزا. كنتم مع فوز على قناه فيزا انفو تي في. نضرب لكم موعد بتساؤلات جايين ان شاء الله في التعليقات في مواضيع مهمه وقيمه. الى اللقاء، وبارطاجيو هذا الفيديو اللي عجبكم. الى اللقاء في موضوع الجاي ان شاء الله، ومع السلامه.